بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد إن شاء الله، اللي نحاولوا نتعرفوا فيه على لي باز دان انغيسترومون كونطابل. من بعد ما تعرفنا على البلان كونطابل في الفيديوهات السابقة، دونك اليوم إن شاء الله نحاولوا ايكونوميك. لوبيراسيون ايكونوميك هي العمليات اللي كتقوم بها واحد الشركه، فهمتي؟ دونك كنلقاو فيها مثلا لاشا اللي هي الشراء، الفونت اللي هي البيع، لونكيسمون، لاكيزيسيون، الريغلومون، البيمون، المهم الى اخره. دونك لوبيراسيون ايكونوميك هي مجموع العمليات اللي كتقوم بها واحد الشركه، اللي من بينها لاشا، الفونت، لونكيسمون، لاكيزيسيون الى غير ذلك. باش نديرو واحد لونغيسترومون ديال واحد لوبيراسيون، ضروري خصنا نعرفو واحد 4 ديال لي تيب، نقولوا 4 تيب او 4 ديال المراحل. ما نقولوش تيب وانما نقولوا المراحل. يعني اولا خصنا نفهموا لوبيراسيون، دونك كومبروندر لوبيراسيون، نفهموا واحد لوبيراسيون. مهم ثاني حاجه خصنا نحددوا لي فلو. هاد لي فلو فيهم ثلاثة ديال لي تيب. عندنا فلو ريال، وعندنا الفلو كوزي ريال، وعندنا الفلو الاخير فينونسيير. وغالبا يعني كنخدموا بهذا وهذا، هاد الجوج اللي كنخدموا بهم في غالب الاحيان. ثالث حاجه ملي كنفهموا لوبيراسيون وكنحددوا لي فلو، كنحددوا لو نومبر دي كونط. مثلا الى عندنا لاشا دو مارشانديز، واحد الشركه شرات لنا المارشانديز اللي هي السلع، وخلصات يعني افيك شيك بونكير، يعني خلصات بلا بنك. دونك في هذه الحاله عندنا لو نومبر دي كونط، عندنا لاشا وعندنا شيك بونكير يعني لا بنك. 4 مرحله هي برانسيب ديال الديبي والكريدي. شنو هو الديبي شنو هو الكريدي؟ يعني هادشي اللي غنتعرفوا عليه في هاد الفيديو ان شاء الله. دونك ملي كنفهموا كومبروندر لوبيراسيون وكنحددوا لي فلو اللي كيندرجوا في لي فلو ريال وفلو فينونسيير، ولو نومبر دي كونط يعني شحال من كونط عندنا، والبرانسيب ديال الديبي والكريدي، نديرو لونغيسترومون. فين نديرو في واحد لو كونط، اللي هو شنو هو هذا الكونط؟ واحد التعريف يعني موجز. لو كونط est un élément، هو واحد l'élément، un élément supplémentaire d'analyse et c'est un tableau، واحد tableau divisé en 2 parties، يعني كينقسم لجوج بارتيات en 2 parties، اللي هي première سي الديبي، يا اما الديبي يا اما كنقولوا تا لومبلوا.
Donc débit ou l'emploi. Ou deuxième partie c'est crédit. Il y a les ressources. Débit ou le crédit ou l'emploi ou les ressources. Donc destine à l'enregistrement comptable. L'enregistrement comptable. L'enregistrement comptable des différents flux. Le compte est un élément supplémentaire d'analyse et c'est un tableau divisé en deux parties. يعني كنقسم لواحد جوج بارتيات. débit اللي هو l'emploi و الكريدي اللي هو الressources. destiné à l'enregistrement comptable des différents flux يعني différents ديال لي flux. بالنسبة للكونت عندنا ثلاثة الحالات. il y a 3 types دي كونت. يعني عندنا ثلاثة الأنواع. شنو هو النوع الأول؟ النوع الأول هو لو كونت شيماتيك. كونت شيماتيك. والنوع الثاني اللي هو لو كونت à colonne mariée. Colonne mariée. و لو كونت الثالث هو لو كونت à colonne séparée. Le compte séparé. لا هذه واليوم ان شاء الله نحاولوا نتطرقوا لو كونت شيماتيك. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله نعرفوا شنو هو لو كونت شيماتيك. لو كونت شيماتيك لو كونت شيماتيك دائما كيكون على هذا الشكل. اول حاجه كنديروها في لونغيسترومون ديال الكونطا. يعني اول حاجه كنقراوها هو لي كونت. دونك هذا هو الكونت شيماتيك. بالنسبه لهنا كيكون عندنا الكريدي. ها هو الكريدي اللي هو ايضا الريسورس. ياك. وبالنسبه لهنا عندنا الديبي اللي هما لومبلوا. شنو كيكون هنا كتكون عندنا لو نوم دو كونت. يعني السميه ديال الكونت. كيفاش السميه ديال الكونت؟ مثلا الا عندنا لاشا دو مارشانديز. الا عندنا لاشا دو مارشانديز دونك كنديرو هنا لاشا. كان عندنا الماتيريال دو ترونسبور ندير هنا ماتيريال دو ترونسبور. يعني لو نوم دو كونت يعني في الدومين ديال الكونطا. فهمتي؟ ما يمكنش تكون عندنا مثلا لا فواتور في الاخر ونجيو نديرو هنا لا فواتور. انما كنديرو الدومين لا فواتور. الا جينا نديرو لها نحطوها في الدومين ديال الكونطا هو الماتيريال دو ترونسبور. يعني كتمثل لنا الماتيريال دو ترونسبور. كيكون عندنا يعني هنا السول ديبيتور وهنا السول كريديتور. ودائما في التوتال يعني ملي كنجيو التوتال ديال الديبي كيكون كيتساوى مع التوتال كريدي.
توتال دي بي كيساوي توتال كريدي او توتال امبلوا كيساوي توتال ديال الريسورس. يعني ملي كنجيو نديرو لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون خص هاد التوتال اللي خرج لنا هنا كيساوي لنا هاد التوتال. دونك يعني باش نفهمو هاد الكريدي بعدا شنو هو هاد الكريدي وشنو هو هاد الدي بي. بالنسبه للكريدي، الكريدي شنو هو؟ إتان ressource peut être une réduction يعني كينقص de patrimoine. كينقصنا من الثروه. الكريدي هو بحال الا قلتي يعني الفلوس يعني كيخرجوا من الشركه، دونك كينقصنا من الثروه. وفيما يخص الدي بي، شنو هو الدي بي؟ est un emploi de cette ressource ce peut être une augmentation. يعني هنا كتكون عندنا الريدكسيون اللي هي كينقصنا يعني من الثروه، وهنا كتكون عندنا ثاني لوغمونطاسيون يعني هذا العكس ديال هذا. une augmentation de patrimoine. يعني دابا فهمنا شنو هي الكريدي، شنو هو الكريدي، شنو هو الدي بي. بالنسبه للدي بي يعني كيزيد لنا يعني كيدير لنا لوغمونطاسيون ديال الثروه، وبالنسبه للكريدي يعني بحال الا قلتي كينقصنا يعني من الثروه. دونك باش نفهمو مزيان نعطيو واحد المثال، واحد ليكزامبل نحاولوا نفهموا يعني الكونط شيماتيك. بالنسبه شي مثال عندنا لونتربريز مثلا سمار acquisition un camion pour 90,000 contre chèque bancaire. واحد لونتربريز اللي هي سميتها سما acquisition un camion pour 90,000 contre chèque bancaire. يعني هاد لونتربريز شرات واحد الكاميون بواحد الثمن اللي هو 90,000 كونتر شيك عن طريق الشيك بانكير، يعني خلصات بالشيك. دونك باش نجيو نديرو لونغوجيسترومون كونطابل شنديرو؟ يعني عندنا شنو عندنا بعدا؟ عندنا لاشا، لاكيزيسيون هو بحال قلتي لاشا، فهمتي؟ لاكيزيسيون ولا لاشا. باش نفهمو لاكيزيسيون الفرق ما بين لاكيزيسيون يعني ملي كتكون عندنا شي حاجه يعني اكثر من عام، وبالنسبه للاشا يعني كنقولوها ملي كنشريو شي حاجه يعني اللي كتبقى معنا قل من عام. بحال مثلا السلع اللي شرينا السلع راه يعني كنبيعوهم ما كيبقاوش عندنا اكثر من عام. اما بالنسبه للكاميون راه تلقاها مثلا كتضرب معنا 6 سنين 7 سنين 8 سنين الفوق، ما كنبيعوهاش قل من عام. دونك ملي كتكون عندنا لاكيزيسيون راه كنهضروا على شي حاجه يعني كنهضروا على ديك الحاجه اللي شريناها يعني كتبقى عندنا اكثر من عام، وملي كنهضروا على لاشا يعني اقل من عام. دونك هنا لونجسترومون كونطابل يعني عندنا
اولا بعدا باش نفهمو دابا مثلا هاد الكاميون، انا نرمزو لها باكس واحد، يعني واحد اكس اللي كنجيو ندخلوها في الدومين ديال الكونطا، الدومين ديال الكونطا. في الدومين ديال الكونطا ملي كيدخل هاد اكس في الدومين ديال الكونطا، اولا كنعطيوه واحد لو نوم، يعني واحد السميه، وكنعطيوه ايضا واحد الكود. هاد الكود منين كنجيبوه من البلان كونطابل، وهاد السميه يعني حتى هي يعني راه متداوله، بحال مثلا الكاميون هي الماتيريال دو ترونسبور. دونك يعني باش نكملو هنا، شنو عندنا الكاميون، نديرو لها لونجسترومون، يعني شرينا الكاميون، يعني ماتيريال ترونسبور، ماتيريال دو ترونسبور. يعني هنا دائما كنديرو هنا الكريدي وهنا الديبي. دونك حنا شرينا هاد الكاميون، يعني هاد الكاميون راه دخلات عندنا، يعني دخلات، يعني هنا راه زادت لنا من الثروه، يعني دارت لنا واحد لوغمونطاسيون ديال الباتريمون. دونك 90,000 غنحطوها هنا. باش خلصنا هاد يعني هاد الماتيريال دو ترونسبور، باش خلصناها بلا بنك. دونك نديرو لها واحد، يعني الكونط ديالها بوحدها. دونك هنا لا بنك اللي الرقم ديالو في البلان كونطابل هو 51 41، والماتيريال دو ترونسبور واقيلا 234 في البلان كونطابل. بالنسبه لافونك هنا واش نقصوا الفلوس ولا تزادوا؟ دونك هنا راه يعني نديروها في الكريدي. علاش الكريدي؟ لانه شرينا الطوموبيل وعطينا الفلوس، يعني المول الكاميون. دونك هنا عندنا 90,000، يعني لا بنك راه خرجوا منها الفلوس، دونك نحطوها في الكريدي. الا جينا نشوفو التوتال ديال الديبي واش كيساوي التوتال ديال الكريدي، يعني التوتال ها هو التوتال ديال الديبي ديال الكريدي عندنا هو 90,000، والتوتال ديال الكريدي ديال الديبي هو 90,000. دونك راه كيتساوى. هذا هو يعني ليكزامبل. دابا نحاولوا نشوفوا واحد التمرين باش نفهموا اكثر. واحد ليكزيرسيس يعني فيه 4 لي زوبيراسيون. الفونت دو مارشانديز، واحد لونتربريز effectue les opérations suivantes. الفونت دو مارشانديز بور 60,000 كونتر شيك بانكير او كليون عالي. بعنا المارشانديز ب60,000 عن طريق الشيك بانكير للكليون، واحد الكليون سميتو علي. دونك الثانيه نخدموا هاد الاولانيه بعدا اولا. دونك هادي اكزيرسيس سوليسيون اللي هو الحل. اولا يعني نخدموا طريقه باش نخدموا في الاول، خصنا ضروري يعني نتبعوا ديك 4 الخطوات، يعني دوك 4 ديال المراحل باش نفهموا يعني لوبيراسيون، نفهموها مزيان. لوبيراسيون 1 نحدو ايضا نشوفوا بعدا يعني لا ناتور. اول حاجه كنشوفوها لا ناتور ديال هاد لوبيراسيون. لا ناتور هي الطبيعه اللي هي هنا. شنو عندنا يعني هنا الفونت. دونك لا ناتور ديالها هي الفونت دو مارشانديز. المارشانديز الاختصار ديال المارشانديز هو هذا. ثاني حاجه كنشوفوا لي فلو، لا نشوفوا بعدا لونتربريز في هذه الحاله، يعني واش كليون ولا فورنيسور. شنو هي الكليون هو هذاك اللي كيشري، والفورنيسور هو هذاك اللي كيبيع. دونك لونتربريز
لونتربريز دارت لنا هنا في هاد الحالة الفونت، دارت الفونت ها هي يعني الفونت دو مارشانديز، يعني هي الفورنيسور لأنها هي اللي باعت. دونك هو الفونت يعني هي الفورنيسور، الاختصار ديال الفورنيسور باش نكتبو هنا فورنيسور. ثالث حاجة كنقلبو عليها هو لي فلو. لي فلو اللي كما قلت لكم كنخدمو غير بجوج. بالنسبة للغيال وعندنا الفلو فينانسيير فينانسيير. دونك غيال اللي هي الغيال كنديرو هي الفونت دو مارشانديز، الفونت دو مارشانديز. وبالنسبة للفينانسيير يعني الطريقة باش خلصناه. في هاد الحالة خلصنا عن طريق شيك بونكير، دونك اللي هي البيمون عن طريق الشيك، فهمتي؟ يعني هذه هي. وبالنسبة لو نومبر رابعا لو نومبر دي كونت، لي نومبر دي كونت عندنا الفونت، عندنا الفونت وعندنا الشيك، يعني خلصنا عن طريق الشيك بونكير. دونك هي الفونت وعندنا الشيك بونكير. دونك حدنا 4 المراحل. دابا نديرو لونغوجيسترومون. لونغوجيسترومون هو لونغوجيسترومون يعني خلصنا عن طريق الشيك بونكير. هنا نديرو لا بنك. وشنا هي العملية اللي قمنا بها؟ هي الفونت دو مارشانديز. دو مارشانديز يعني هنا الكريدي وهنا الديبي. ياك الفونت دو مارشانديز شحال باش بعنا هاد المارشانديز؟ هانتوما شوفو هنا معايا، بعنا ب60,000 ياك، يعني 60,000. نجيو لهنا الفونت دو مارشانديز يعني هاد المارشانديز راه خرجات، دونك هي في الكريدي يعني نقصات يعني من الباتريموان، يعني هي 60,000. وبالنسبة لا بنك هنا بعنا المارشانديز يعني خرجات السلعة وهنا الفلوس دخلوا، دونك هنا الديبي وهنا الكريدي، دونك الفلوس دخلوا لا بنك يعني هنا 60,000. غالبا يعني باش تفهموا هنا مثلا في الديبي كنديرو هي لونطري وفي الكريدي هي السورتي يعني شي حاجه خرجات. هذه بالنسبه الاولانيه. لوبيراسيون الثانيه هي الفونت دو مارشانديز بور 30,000 يعني بعنا ب 30,000 موتي كونتر شيك اي لو ريست كونتر اسبيس. الموتي هي النص كونتر شيك يعني النص خلصنا عن طريق الشيك، وداكشي اللي بقى لنا كونتر اسبيس. اسبيس هي لاكيس. دونك ملي كنجيو نديرو لونجسترومون يعني بعنا الفونت دو مارشانديز. بعد اولا عندنا الفونت دو مارشانديز تسميح، عندنا الفونت دو مارش. هذه بعد اولا كنديرو هنا واحد وهنا واحد باش نبقاو نفهمو يعني اش من اوبيراسيون. عندنا الفونت دو مارشانديز يعني 30,000، ها هي 30,000 خرجات عن طريق مارشانديز. 30,000 الموتي يعني النص ديال 15,000، النص ديال اللي هي 15,000 كونتر شيك، دونك يعني الفلوس دخلوا يعني هنا جوج اللي هي 15,000. و يعني الحالة الثالثة هي والنسبيس. اسبيس هي لاكيس. دائما ملي تلقاو اسبيس عرفوا بي هو لاكيس. لاكيس هنا الكريدي وهنا الديبي، دونك خلصنا بلاكيس يعني هنا يعني جوج نديرو 15,000.
هذه من جهة، ومن جهة أخرى يعني لوبيراسيون 3 اللي هي لاشا دو مارشانديز بور 80,000. لاشا دو مارشانديز بور 80,000 أوبخي دو فورنيسور كمال، يعني شرينا من الفورنيسور كمال دون لي كونديسيون سويبون: 50,000 كونتر شيك، يعني 50,000 كونتر شيك، يعني نجيو للفونت. لا دابا عندنا لاشا، دونك غندير واحد لو كونت اخر، لان لاشا ما عندناش. لاشا دو مارشانديز، دونك لاشا يعني شرينا، يعني راه دخلنا، يعني الباتريموال تزاد. دونك لاشا ب80,000، 80,000 اوبيراسيون 3. 50 شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا 50 كونتر شيك، يعني 50 عن طريق الشيك بونكير. يعني حنا ديجا درنا هنا الشيك بونكير، دونك نرجعوا لعندو. يعني في هذه الحاله يعني شرينا السلعه وخرجوا الفلوس، يعني دونك هنا كونتر شيك هي 40,000 النص، 50%، 40,000 اوبيراسيون 3. زيد كونتر شيك اي لو ريست يعني داكشي اللي بقى، يعني بقات لنا 50,000، بقات لنا 40,000. هاد 40,000 50% منها اكريدي، و50 الثانيه كونتر اونتر سبيس. دونك 40,000 اللي بقات 50% منها، يعني النص منها يتمشي اكريدي، والنص الاخر اون سبيس. دونك 40 50% يعني تعطينا هي 20 افيك كريدي. يعني فورنيسور هنا بالنسبه للكريدي نديرو الفورنيسور كامل، يعني نديرو واحد الكونت اخر نديرو فيه فورنيسور كامل. هاد الفورنيسور هو يعني اختصار ديال الفورنيسور كامل. دونك هنا يعني هنا 20,000 اوبيراسيون 3. زيد فين هي اكريدي اي لو ريست اونتر اسبيس هي لاكيس ديجا درناها هنا، يعني بلا ما نعاودو نفس. هنا هي هنا هي 20,000 اللي هي 3. دونك 20 مع 20 هي 40، مع 40 ديال لابونك هي 80. هي هادي اكيزيسيون لوبيراسيون 4 اكيزيسيون دو موبيلي دو بيرو بور 15,000، دون 1/3 من هاد المونطون ريغل اون اسبيس، يعني لاكيس. هنا لاكيس اي لو ريست يعني داكشي اللي بقى باغ شيك بونكير. 15,000 اذا ضربناه في 1/3 غتعطينا هي 5,000 ريغل اون اسبيس، يعني ليسبيس. اولا شنو عندنا بعدا لاكيزيسيون هي كما قلت لكم الشراء، يعني شرينا موبيلي دو بيرو. بعدا بلاتي نزيدو هاد موبيلي دو بيرو راه ما عندناش، فهمتي؟ يعني موبيلي دو بيرو، هنا الكريدي وهنا الديبي، يعني شرينا، يعني دخل عندنا، يعني الباتريمون ديالنا تزاد بالمونطون ديال 15,000 اللي هي لوبيراسيون 4. 1/3 اللي هي 5,000، يعني هي كنديرو 15,000 مضروبة في 1/3 غتعطينا هي 5,000 ريغل اون اسبيس، يعني ريغل اون اسبيس يعني لاكيس. دونك يعني الفلوس خرجوا، دونك هي 5,000 4. اي لو ريست يعني الا درنا 15,000 ناقص 5,000 ديال لي سبيس، شحال يبقى لنا 10,000. اي لو ريست باغ شيك بونكير، يعني داكشي اللي بقى اللي هي 10,000 عن طريق الشيك بونكير. يعني غنمشيو لابونك، يعني ديجا درنا لابونك هنا، دونك نحطو فيها 10,000 4. هادي 29 دقيقة، اي مشى الحل. المهم غنزيد لكم واحد الحاجة ضرورية، هي السول ديبيتور والسول كريديتور. دابا بالنسبة شنو قلنا في البداية، كتكون عندنا هذه كتساوي مع هذا. الا درنا 40,000 زائد 10,000 هي 50,000،
50,000 وهذه 60,000 زائد 15,000 هي 75. دونك هنا ما كيتساواوش، يعني خصنا ضروري شي حل. هنا 50 وهنا 75,000. كنديرو هنا السولد ديبيتور، كنمشيو لهاديك اللي صغيره وكنحطو فيها. هنا كنحطو السولد ديبيتور، وهنا عاوتاني الا كانت هنا نديرو السولد كريديتور. السولد ديبيتور من 50 ل 75 شحال بقالنا؟ بقالنا 25,000. 25,000. دابا الا جمعنا هادو مع هادو راه نلقاو المونطون بحال بحال. هنا عندنا 60,000 زائد 30,000 هي 90,000، وهنا صفر. ما يمكنش يعني، لانه منطقيا راه كنلقاوهم متساويين، يعني التوتال ديال دي بي كيساوي توتال الكريدي. دونك اش نديرو هنا؟ نديرو السولد كريديتور اللي كيساوي لنا 90,000. دونك هنا 90,000 هنا 90,000 يعني كيتساويو. نمشيو لاكيس. لاكيس عندنا 20,000 زائد 5,000 هي 25. 25,000 وهنا 15,000 يعني بقات لنا 10,000. دونك نديرو هنا سولد كريديتور فيها 10,000. دونك 15 زائد 10,000 هي 25. 25 مع 25 يعني كيتساووا. بالنسبة لهنا عندنا 80,000 هنا والو. دونك خصنا نديرو واحد السولد ديبيتور اللي كيساوي لنا 80,000 باش كيتساوى يعني التوتال ديال الدي بي مع التوتال ديال الكريدي. الفورنيسور كامل كذلك خصنا نديرو له سولد كريديتور ديال 20,000 باش هذا يتساوى مع هذا. والموبيلي دو بيرو يعني هنا صفر، هنا 15,000. السولد ديبيتور اللي كيساوي لنا هو 15,000. دونك هذا كيتساوى مع هذا، هذا مع هذا، هذا مع هذا. دونك صافي يعني التوتال اللي هضرنا عليه التوتال ديال دي بي راه كيساوي التوتال ديال الكريدي. الا ما كانوش كيتساواو خصنا ضروري يعني نزيدو يا اما السولد ديبيتور يا اما السولد كريديتور باش يتساواو. المهم هذه هي حاولنا المهم نتعرفوا على الكونت شيماتيك. في الفيديو الجاي ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على كونت ا كولون ماريي والكونت سيباري. اذا يعني على ما اظن هذا الشيء اللي كاين. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.